آمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها الطلاب الكرام والمعلمون المبجلون، نحن أسرة مؤسسة مركز المعارف مغتبطون بالغ الاغتباط ومبتهجون بالغ الابتهاج بضيفينا المكرمين المحترمين العالمين الكريمين النابهين، فضيلة الأخ حماد الكريمي الندوي والأخ أبو ذر الكوكني، ونحن جميعا نشكرهما شكرا نابعا من أعماق القلوب على أنهما شرفانا بالقدوم في مؤسسة مركز المعارف في مدرستنا الحبيبة، وعلى أنهما أتاحا لنا فرصة الاستفادة من علمهما الغزير وأدبهما الثر، فعلينا أيها الطلاب أن نستفيد من محاضراتهما وكلماتهما القيمة. نحن قد أسسنا هذه المدرسة الحبيبة لتعليم اللغة العربية وتوسيع رقعتها في هذه البلاد النائية عن معاقل العلم والأدب وعن مهد العربية والعروبة في بلاد راجستان، في صحارى راجستان القاحلة. نحن أسسناها لتعليم اللغة العربية والشريعة الإسلامية ولتثقيف النشء الجديد بالعلوم النبوية، علوم حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، لنتحلى بالأخلاق النبوية والعلوم النبوية. واليوم من أحب أيامنا في هذه المؤسسة التي لا تزال في عامها الثاني من عمرها، فهذا اليوم إن شاء الله تعالى سيكون يوما مشهودا وسيكون يوما تاريخيا سنظل نتذكره إن شاء الله تعالى في حياتنا القادمة. وهذا اليوم سيخطط لنا إن شاء الله تعالى بعض الخطوط التي تنير لنا إن شاء الله تعالى السبل. فالشكر الجزيل للأخوين الكريمين للشيخين الفاضلين على قدومهما الميمون.
وأنا أرجو منكم أيها الطلاب أن تنتهزوا هذه الفرصة الغالية، الفرصة الذهبية الثمينة، فرصة وجودهما في مؤسستنا وفي مدرستنا هذه. علينا أن نستفيد من علومهما ومن آدابهما الإسلامية، ونجعل هذه الفرصة أو هذه المناسبة الثمينة نجعلها قيمة ونافعة ومنيرة للسبل في حياتنا إن شاء الله تعالى.